انا عندي امتحان وقلت له العباس من الطب خابرني على تليفوني ورد لي، طبيت وكان يخابرني، فتحت خط قلت له عباس يلا رد رد، كان يقول دشبر السلام عليكم يلا يعني عباس غضيت عمرك سافل وخارج عن الدين، كافر من الكفار من اهل الحبشة، هسه سلم وقت الامتحان ليش؟ المهم جاوبت العباس قلت له وعليكم السلام شيخنا. المهم قلت له يلا رد رد قبل نشوف الدكتور، قال لي انت اصبر مو كاتب خونه عيده؟ قلت له ايه، قال ايه اكتب من عندي وحل هذني. لا ما اقدر استوعب الموضوع، يعني صدمني، يقول لي اكتب من ايدك. لا لا جيبوا لي عباس، عباس اليوم يشبعك سكاكين عباس. وين المشكلة؟ مو هنا المشكلة، قبل الامتحان حاولت الدولارين على مود يخابرني من هنا والباقات يظلن هنا. عباس خابرني يقول لي السلام عليكم وراح عن الدولارين. عباس اسمعني، شوف حولت لك دولارين ترجحي، لا ما تعرفني انا متهور عباس، عباس متهور، انا عشان عكسك عشان يرجع الدولار.